زدنا نستمع. نعم. التلاوة حقها. نعم. قال كذلك قال ربك وعلي هين ولنجعله آية هذا الجمال والكمال يا شيخ، زادك الله جمالا وكمالا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. الله أكبر. الله. وجدنا لؤلؤا. ما هذا إلا لؤلؤ. المخاض إلى جذع النخلة. الله. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. ما شاء الله ما شاء الله، حضن الوقف. حضن الوقف جميل. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. بارك الله. فناداها من تحتها
أخرتني قد جعل ربك تحتك سريا. فنادى